لم يتم تسجيل أي حالة إنفلونزا الطيور في كل مشاريع العراق، وعلى وجه التحديد محافظة البصرة. لكن تم تسجيل إصابة واحدة في الدجاج المهرب من إيران، واللي منقولة من ديالى إلى محافظة البصرة بعد استراحة يومين أو ثلاثة في الحقول العراقية، تم نقلها إلى المنطقتين الوسطى والفرات الأوسط والجنوبي. التقرير إلى رئاسة الوزراء في الوزارة لاتخاذ إجراءات صارمة بحق الدواجن المهرب. هذا خلانا احنا نجري عملية رصد وتحري بشكل مكثف في كل العراق. الدجاج المهرب اللي يدخل من إيران على اعتبار إيران بلد موبوء بإنفلونزا الطيور، تم تشخيص آخر حالة في مدينة شيراز. نتخوف من دخول دواجن مصابة مهربة من إيران داخل العراق. يفترض بالسلطات الجمهورية وكل المؤسسات ذات العلاقة أن تتبنى عملية منع دخول هذا الدجاج الحي المهرب، لأنه إذا دخل للعراق ونقل الإصابة حقيقة راح يولد كارثة غير طبيعية في اقتصاد العراق.